هذا الكيمر مالتي. هسه انزل الطريقة والمقادير، تابعوني بالفيديو الثاني ولا تنسون الاشتراك. مرحبا، شلونكم؟ شلون الصحة؟ طبعا اليوم جبنا لكم طريقة عمل الكيمر العراقي. طبعا اللي نحتاجه خاشوقتين نشا، okay، خاشوقتين نشا، تمام. هاي خلصنا منه. وش راح نحتاج؟ حليب مكثف، هاي الكمية 473 مليم، الكمية الصغيرة، ما احتاج الكبيرة. okay، ونحط كمية ونضل نخلط. زين، هيجي نضل زين لحد ما يتكاثر. هسه انا راح ابدي اديره كله. okay، ونشعل جوا. زين، نصي هيك الدرجة وواحد يظل يخلط. زين، طبعا نظل نخبط. زين، نظل نخبط لحد ما يصير زين. بتشوفون نمسك كل الجوا. طبعا كل مرة اسوي بالصينية الكبيرة، هسه اني سويته بالطاولة، يعني ما محتاجة يعني كمية صغيرة، يعني شلون يقول، يعني عن واحد يعني مرات يسوي. زين، تشوفون هسه هذا راح ابقيه للصبح، يعني تقريبا كم ساعة ابقيه برا، ووراها راح احوله بالكاسة واشوف لكم اياه. زين، خليكم وياي. زين، okay، انتظروني. طبعا هسه هذا ورا كم ساعة، هسه اشوفكم شلون. وهذا صورته النهائية، هذا الكيمر عرب صورته النهائية. جربوه وما راح تخسرون. ألف عافية.